الحولي 19/7/2013، قصف عنيف تعرض له هذا المنزل، قصف صاروخي مما أدى إلى دمار هائل، شيء لا يصدق. دمار هائل تعرض له هذا المنزل. شو اللي حصل؟ انت مسح البيت؟ نايمين العالم بالليل بأمان الله لأهالي، وفجأة بيفيقوا ما عاد تعرف طيرون على الغرب بالليل، قذايف فراغية ما بتعرف. هاي صاحب بيت الأسود، هاي ما عاد يعرف شو يضربوه. انه سوريا الساعة اثنيناتنا مستحيلة، دمر وقتي شو بدك تضرب اضرب، لا نحن لا انت، وبإذن الله انت ما بدنا من حدا شيء، ما بدنا حدا شيء، بدنا نموت وبدنا نعمل، بدنا من حدا شيء، اعتمادنا على الله بس. والله بتضربها بشو؟ الله اكبر. لا حول ولا قوة. شيء لا يصدق. دمار كامل للمنزل، استهداف مباشر. مخلفات القصف. الله يوفقك يا بشو، الله لا يوفقك بجاه الايام الفضيله. السحور العالم نايمة على السحور، على السحور العالم نايمة، العالم نايمة على السحور. انه شعبك يحبك بالقوة مستحيل.